البحر يا بحر يا أخي، لماذا رحلت خيسة عن بقيتي؟ أما عاد فيها نورس يعلن الهوى شتاء لها من فرط عشق لقطرة. أما عاد فيها مقعد عند شطها يقص الحكايا تحت أنظار أمرتي على سمع كل عابر مر من هنا إلى حيث تفشي قبلة سر قبلتي، ورمل تشظى أنة به حنين مميت عاش في كل حبة إلى ربة الريح التي أشرعت له أصاغيل حب موجة بعد موجة على مرفأ الأوهام تبكي وحيدة بأحداقها شاخت سلالات دمعة. أيرضيك أن يغتال صمتي سكوتها ولم ترع لي فيها فراشات شعلتي؟ أيرضيك أن تحيا بغيا تبيعها لمن يقتني عرضا فتيا لحرتي؟ كما الجسر أخبرني لماذا تمد لي مدى رحلتي وأنت ممشى خطوتي؟ أفي ثقب بابي محجر العين قد غدا فآه ويا أواه أنا أرى التي بقلبي فؤادها يصلي جنازتي لأحياء موتي بكراسي بشدتي. حنانيك رفقا بي فما لي تجلد على وصف فصلي أو فراق أحبتي، ولا سطر ينهي لي بدايات فرقتي عدا